يلا يا رخيص. يلا يا حيوان يا واطي يا مطبع يا رخيص يا زباله. مطبع مع ال سعود تبعونا. هاي وجه المعرم. يا زباله يا رخيص يا نزل. ايوه هاي وجه الهلس رخيص. طبع مع سمعت بسماها العميل. ايوه هي اطفال فلسطين كلهم بتف عليك يا مقرن. خلي ترامب يحلبكوا. ده يصلي صلي برا ينزل يروح صلي عند اليهود على الكنيسه تروح صلي بيت الكنيسه برا. صلي من هون بالسلسله برا صلي ببيت الكنيسه تبعك. تجيش صلي هون طاهر. هذا زباله زيه. هذا محل طاهر. هذا مش للزباين مش للمطبعين. روحوا صلوا ببيت الكنيسه يا كلب يا زباله. لا خلص دون ضرب. ما حدا مدد عليه يلا دون ضرب عشان بالاقصى. روح صلي ببيت الكنيسه. تجيش صلي هون عند اليهود. روح صلي عند اليهود تبعونك صلي. يلا يا زباله يا ملوكين. برا الاقصى دائما بتطحي الزباين. الاقصى دائما بتطحي الزباين اللي زيك. يلا برا يا زباله. والله الكندره رخيصه فيك يا زباله. ارخص من رخيص ولا؟ اصعمان صادر تحطوا لي